احنا يمكن راح نخلص هذا الموسم كله لو تعثر لو بالقوة نفوز. الله اكبر. فريق اسمه تل عفر تلافيرا، يعني من الدرجة الثالثة، حتى رئيس النادي مالتهم ما يعرف انه هو عنده فريق، حتى علم ما عندهم. قوة تفوز يعني امام فريق بالدرجة الثالثة وتقدم هيك اداء عاهر ومخزي جدا مخزي وبالقوة تفوز. مو منطق، مو لعب كره قدم هذا. راح يجي واحد راح يقول الملعب صغير، جماهير ماكو، انارة ماكو، تعليق ما له علاقة، الفريق يلعب بكل الظروف. يعني شلون نسوي لكم اجواء وملعب خاص بيكم؟ مستحيل. يعني احنا دائما لو كيليان مبابي يفوزنا لو ماكو، لو كيليان مبابي بيومه معناته الريال يفوز وبالقوة، لو ماكو كيليان مبابي يعني ريال مدريد ماكو، معناته ما يفوز، لو يتعادل لو يتعثر 100%. ليش؟ يعني انت فريق درجه ثالثة، يعني الله اكبر، يعني ايش تلعب لعب؟ كل اللواعيب عندك انت، يعني حتى من الكاستيا جايب 9 لواعيب. المن يعني شلون جاي تلعب انت؟ ويا ما جاي تلعب؟ فريق شعبي انت غير ريال مدريد، يعني فريق كامل مدجج بالنجوم، متروس الربه نجوم، قوة يلعب، قوة يتعادل، قوة يفوز. تحياتنا لكيليان مبابي اللي هو دائما منقذ ريال مدريد بأسوأ الاوقات. اذا كان ريال مدريد فايز اعرف معناته اللي فوزه مبابي، اذا شفت ريال مدريد متعثر اعرف انه مبابي مو بيومه. مبابي حاليا عنده 58 هدف وهو قريب جدا من ان يكسر رقم كريستيانو رونالدو الاسطوري بعد الهدف واحد المسجل في عام 2012 2013 كاكثر هداف للنادي الملكي في موسم واحد. دائما احنا راح نقول وهذا الموسم وشلون راح تخلص هذا الموسم ما ادري.